كراسي ايش بك يا من هون؟ لك نادر، نحن جايين نبرك سوا، لكن جاي انت تلعب بالتليفون، جاي تبرك معنا لكن تحكي مع حبيبتك، عيفة بعدين بتحكي معها. طلع شلقتك. فعلا مزبوط كلامك، نحن ما عرفنا كل شيء بدك تسخسخ مشان الحب، انت مجنون شيء، عن جد يا زلمه صاير جو ملل. عن جد يا ابو شريك صح لسانك، نادر عن جد انت من وقت ما ارتبطت بطلت تمشي معنا ولا تضحك معنا ولا تبرك معنا. تكون ندمان. شو بدي اسوي فيها؟ مش كنت عندي التليفون هولا. لك هاتوا يا زلمه، اذا ما حكيت معه بتعرف انت بزعل مني. لك هيفا ابو شريك هيفا، بس تعرف انت نادر تندم على هالحركات اللي عم بتسويها معنا. ها البنت ما بتحبك، خليها هي براسك. لا تحكي على الفاضي، مش عارف انه ما بتحبني. كنت كل شيء، كنت كل شيء. بس صار معك ولا طلعتك؟ لا.